Grand artiste, acteur, humoriste, باش نقولوا مروان قروابي bien sûr. نشوفهم كاع مع télé هذيك زعما هنايا تخرج معايا في التصويره. هذه سيلفي. هذه هي. هذه سيلفي. هذه هي سيلفي. واجبتنا اليوم Une escalope de poulet بضيافو. وشنو هذا؟ بضيافو. وشنو هذا؟ حنا هما ضيافو تزيد تشرب. منين صبت وليدي؟ الله يسجيك، منين صبتو؟ إيه c'est علاش قلت لك دير فيسبوك، لقيتو فيسبوك انايا. دق الجرس، دق الجرس، اسمعوا. هي. Ce désert plein de mythos, à non savoir qui croire. كاين اللي ما عندوش ولادو، ما عندوش، ورانا عايشينها الى يومنا هذا. Même مور ما مات بابا الله يرحمه، ils en ont fait un fonds de commerce malheureusement. وتسمع انت اسم قروابي قروابي منا. Justement سمعت des histoires، ماذا بيا parce que الناس، سامح لي مروان، je sais c'est la vie privée. Non، تشهيت بابا يضربني، ça va. يا بابا الفيو الحنين، تفكرك تبكي العين، يا بابا يا الحنين، يا بابا يا الحنين.